مشاهدي تاكسي تيفي، اليوم 14/9/2023، مرة أخرى تتهز بنا مدينة تارودانت. هانتوما كما تتلاحظوا الناس راه عاوتاني خرجوا. هذه تقريبا واحد 3 دقائق أنا براسي راه تهزيت من فوق بلاصتي. خرجنا مرة أخرى، الناس بداو تيخرجوا ومرة أخرى يتكرر سيناريو مدينة تارودانت. اليوم 14/9/2023. كما قلت لكم الإخوان، هادشي راه ما عاودوا لينا حتى شي واحد في شي منطقة أخرى، ولكن حنا راه حسينا به دابا، هززنا كلشي ناض، إلا دابا غيكون القليل اللي ناعس يغط في نوم عميق اللي ما حسش بها. وكان فيها صوت، واحد شوية الصوت، الهزة مع شوية الصوت، هي تقريبا ما غتكونش تعدات تقريبا شي 5 ثواني تقريبا، ما بين 5 حتى 10 ثواني، ما طويلاش بحال ديال ديك المرة. صافي هاد التحركات بداو، كلشي تاني غيخرج للشارع.